دروك حاجة الصحة راها ما تستناش، هذه واحدة. الزوجة الرجل راها بعثنا لك، راه في 6 مرات يجيك الجوامير هنا وكروس. قلت له ماني قادر بصح. مرة قلت له ما كيش قادرة، والاخرى يلحق هنا يعاود يروح، يلحق هنا يعاود يروح. باطل الحق مرة وقلت له راه ماشي طايق هذاك هدري في هذيك اللي انت قلتيها له راه جا قبلك 5 مرات. انا ما جاني. لا راه يجي هنا. وهذا اللي كان هنا في الدار جات عوين. لا راني عارفه حليلو هذاك. ما قدرت وراح. ها بصح راه كي تراس باللي هنايا انا كان قويت نروح معاه. يا ما راهم كاينين، راني سقسيت، راهم كاينين خاوتك ربي يبارك فيهم وكاينين ولادتهم. هاي كاينين. واحد يروح معاك فهمتيني باه.